السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأخوات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وديما في صحة جيدة إن شاء الله. كي داير مع شي برد؟ كاين برد قاصح تبارك الله، الله يرحمنا بشي شتا. عندنا إن شاء الله فيديو جديد اللي غيكون ديال بيم. كما كتشوفوا التاريخ إن شاء الله هو نهار الجمعة 17 جونفي. بيم جايبة عروض بصراحة واعرين واعرين بزاف. غنحاولوا نشوفوهم إن شاء الله في هذا الفيديو هذا، ما غيكونش طويل ان شاء الله، واخا المنتوجات جايبين بزاف نحاولوا ما نطولوش ان شاء الله. وغنبداو على بركة الله. راه كيوجدوا من دابا رمضان، هذا راه كاتالوج ديال شعبان مخرجينو هما، وابتداء ان شاء الله من الجمعة 17 جونفي غنبداو باول منتوج اللي غيكون معنا، هي هاد العجانه هادي. كما كنشوفوا هاد العجانه جاينا من شركة ديال هوفمان، كتهز لينا واحد ال bol ديال اللي فيها واحد ال bol ديال 7 يترو، وكذلك ال vitesses ديالها فيهم واحد 10 les positions. هادو هما les accessoires اللي كيكونوا معاها. ال bol ديالها فيه واحد جوج ديال اليدين. كذلك عندنا هاد ال protège هذا باش العجينة وداك الطحين ما كيخرجش. وكما قلنا ال capacité ديال ال bol راه فيها 7 يترو. هي هادي العجانه اللي جايبين لينا. اللي عنده عليه شي فكرة ما يبخلش علينا ويقول لينا واش الناس تزعم عليها ولا لا. والثمن ديالها راه جاية 900 درهم اللي هي 18000 ريال. كذلك عندنا هاد المطحنه ديال الحبوب، هادي كلشي تبارك الله ولا دايرها في الدار، بصراحة زوينة، حتى حنا واخدين وحده منها. انا عندي ديال 250 غرام، هادي من شركة ديال دوشمان. كذلك هادي اللي جايبين هما فيها 150 غرام، ال vitesse ديالها 1200 واط، كطحن 2800 دوره في الدقيقة، وكتخدم 220 واط. هي هادي 350 درهم الثمن ديالها اللي هي 7000 ريال. وهادو الريوسه الزايدة اللي كيجيو معاها وديك الشيتا باش كنقيو. نمشيو لواحد العصاره ديال الليمون مزدوجة اللي هي واحد presse à agrumes duo، اللي la puissance ديالها فيها 90 واط، و la capacité عندها واحد 500 مليلتر اللي هي نص يترو. هادي راه تيربو، فيها واحد الكاس ديالها كما كنشوفوا، وفيها جوج جوايه باش كنطحنوا من هنا ولا من هنا، فيها double emplacement de presse à agrumes. وكذلك فيها واحد الفلتر اللي كيحيد لينا العظام. الثمن ديالها كتبقى ب 270 درهم اللي هي 5400 ريال. كاين هاد الطاقم الخلاط ديال اليد 3 في 1، set de mixeur plongeant 3 en 1، la puissance ديالو فيه 1000 واط، وكيهز لينا 700 مليلتر. les accessoires اللي معاه جايين fouet، وكذلك واحد ال hachoir ديال 500 مليلتر. والشركة ديال دوتشمان الثمن ديالو كيبقى ب 250 درهم اللي هو 5000 ريال. باقي مع واحد الطاقم ديال خلاط اليد كذلك اللي هو mixeur plongeant، ال moteur ديالو كيخدم ب 400 واط، والشركة ديال هوفمان بحال العجانه جاينا بلوينات مختلفين، والثمن ديالو كيبقى 120 درهم اللي هي 2400 ريال. وكاين هاد الوعاء هذا زوين بصراحة، وعاء الخلط اللي هو واحد ال bol ديال ال mélangeur، جايين بلوينات مختلفين حتى هو، كيهز لينا 2 يترو و 200 مليلتر. في ال couvert ديالو راه فوقاني كما كنشوفوا، جاينا من البلاستيك ديال فيباك، والثمن ديالو راه رخيص غير 25 درهم اللي هي 500 ريال. معنا واحد المقلاة كهربائية اللي هي friteuse électrique sans huile، هادي راه كلشي ولا حتى هي دايرة في دارو تبارك الله مزيانين، كينفعوا بصراحة اي حاجة ممكن تقليها بلا زيت. الناس اللي كتهرب من الزيت هادي ننصحكم بها راه زوينة. كيما شي هاد الشركة الله اعلم، هادي ما عنديش عليها فكرة. المهم هادي مزيانه تكون في الدار، هاد المقلاة الكهربائية هادي اللي عندنا حنا جاية من شركة ديال كيوي، والثمن ديالها داير 500 درهم اللي هي 10000 ريال. 500 درهم هي 10000 ريال. كذلك معنا واحد المجموعة ديال الاواني ديال الشوربة، كيتكم soupière avec six boîtes. كما كنشوفوا السوبيره وستة ديال les bols ديالها بالطبيصلات ديالهم من تحت، وكذلك مغرفه. الثمن ديالها كتبقى ب 230 درهم اللي هي 4600 ريال. نشوفوا هاد الطاقم الحلوى اللي هو service à gâteaux، كيتكون من واحد l'assiette. à gâteau اللي فيه 28 سنتيم، هذا الكبير هذا اللي فيه الحلوى. وكذلك معنا 6 بيسلات صغار اللي فيهم 19 سنتيمتر، جايين من الدجاج ومن الشركة ديال كولورينا. الثمن تيبقى ب 2600 ريال اللي هي 130 درهم، بنفس الثمن ديال 130 درهم اللي هي 2600. كذلك معنا واحد المجموعة ديال 6 الاوعية مع الصينية هذه المرة اللي هو set de 6 boîtes avec plateau. بالنسبة للبلاطو راه فيه 32 سنتيم، ودوك دوك زليفات الصغار فيهم 6 على 0.9 سنتيم. جاينا كذلك من نفس الشركة ديال كولورينا، والدجاج ديالهم راه زوين. عندنا واحد 3 ديال les ramequins اللي هما واحد 3 ديال الزليفات غارقين، جاينا هاد les 3 pièces جاينا من الدجاج من الشركة ديال سوغاري، والثمن ديالهم راه كيبقاو ب 12 درهم، 13 درهم اللي هي 260 ريال. وراه كنحاولوا الفيديو ما يكونش طويل لحقاش العروض كثار والناس ما تملش، كنحاولوا نقصروا لكم وسمحوا لينا طولنا عليكم وتقبلونا وشكرا لكم. دابا غنمشيو نشوفوا واحد كوكوط اللي جايبن بداك واحد الكسكاس صغير ديالها. هاد الكوكوط راه جاية من l'inox، كتهز 8 يترو من الشركة ديال دوتشمان، الثمن ديالها كتبقى ب 600 درهم اللي هي 12000 ريال. معنا هاد الكسكاس اللي هو couscoussière اللي capacité ديالو كيتهز واحد 10 يترو، والعبار اللي فيه راه فيه واحد 26 سنتيم، جاينا من l'acier inoxydable من الشركة ديال فيفالدي اللي معروفة، الثمن ديالو كيبقى ب 300 درهم اللي هي 6000 ريال. كذلك معنا هاد الغلاي هذا اللي جاينا من ايطاليا هوم، كيهز 3 يترو فاصلة جوج مليلتر فاصلة 200 مليلتر، الثمن ديالو كيبقى ب 140 درهم اللي هي 2800 ريال. عندنا هاد الآلة الطهي بوجهين اللي هي appareil de cuisson double face، هذه جاينا من شركة ديال دوتشمان، الثمن ديالها كتبقى 320 درهم اللي هي 6400 ريال. عندنا المقلة ديال الكريب اللي العبار ديالها 26 سنتيم وفيها 6 ديال الحفيرات ديال الكريب، الثمن ديالها كتبقى ب 85 درهم اللي هي 1700 ريال. عندنا الطنجرة بالغطا ديالها اللي العبار ديالها فيها 23 سنتيم، جاينا من الشركة ديال بونيرا، الثمن ديالها كتبقى غير ب 70 درهم اللي هي 1400 ريال. وهنا معنا هاد الهمزة ديال كلشي ب 15 درهم، عزلت من الطرف اللي بغيتي اي بياسه عندك 15 درهم. من هاد الخلاط ديال ال fouet ديال الكوزينة، كذلك معنا هاد القطاعات البيتزا، معنا واحد ال râpe de cuisine اللي هي واحد المفرمه، معنا واحد الصفايه اللي هي passoire de cuisine، معنا مقدم ديال البيتزا هو واحد serveur à pizza، كذلك معنا مجموعة ديال 6 المواس ديال امبريال جايين ب4 اللوينات، كذلك الفرشيطات ديالهم حتى هما من الشركة ديال امبريال ب4 اللوينات، كذلك معالق صغار ومعالق كبار. هادوك كاملين اي حاجة بغيتيها كتبقى ب 15 درهم اللي هي 300 ريال. هذا فيما يخص الجمعة 17 ان شاء الله يناير. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوناش من les j'aime ديالكم وال partage مع الناس اللي عزاز عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.